عليكم، ديروا لنا لايك، واللي يحب يشترك يشترك. نولوا الايمان خليف. على بالي راكم تشوفوا التصويره، تقولوا واش من علاقة هذا اللي راكم تشوفوه في التصويره؟ نسيتو اسمه، ايمانويل سما روحه. هذا كان مرا، هذا صح متحول جنسي ويبوكسي في ال professionnel، boxeur، واو، boxeur، boxeuse، الله ما على بالي. ضرب هرمونات، شوك ولا déjà. شوف في الصدر تاعو راهي مقطعه، كو تعرفوا الزوايز تاعها. و normal يبوكسي، كاين public ويشجعوه، وما واحد ما يتجرأ يقول له انت ولا هذا. هذه مرأة اللي كنت تشوفوا فيها بتشكك وكدايا، نايضة الحريق على بالكم في ماريكان. وحنا مونيا ايمان خليف داروا عليها حاله، pourtant عندها des muscles، c'est normal، elle est sportive، c'est une femme sportive. ماشي غير هي اللي عندها les muscles تحكم في ال sport، كاع النساء كاع عندهم les muscles. باش تشوف المعايير تاعهم كيفاه حبوا.